انتوا ما في غير الدبل اسمه الحراشة، شو قاعدين بلا شغل بالكراكون ما عندكم زباين؟ نوري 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 لوين اخذي؟ على الكراكون. لوين يعني؟ على الكراكون، فكري عندك على البيت على الكراكون. شباب ما حدا مشان سمعتي بالحارة نزلوا لي وانا بروح لحالي. لك لك شو تنزلوها تنزلوها لبيرو؟ يخرب بيتك منك لانه اللي مشي بتنزل. نوري يا حوالي الخبز والملح وليالي القاووس. نور نور الكل يا زلمة بتقول لهم ينزلوني. مالك زلمة شفت؟ شباب ركيد على القاووس. الحق يا نوري. لك شو ركيد ما ركيد، وين رايحين؟ ماشي حكومة. مرحبا زعتان، نسيتوني؟ لا شد ايدك هيك هذا بينفتح. يلا فوت لجوا. الله. سكر باب يا زلمة. بالغالي هلا والله، يلا اي والله لعيونك سدادة يا ابو ساطور. يا والله لأخلع يا ابو ساطور عم علم عيونك يا ابو ساطور عليك. سيبك فساد تاريخ بيتي يا واطي يا نبي يا واطي. والله يخرب بيتك. يا يخرب بيتك نور وهيك حيوان. نوري مرشدي تعمل له فلقه لهالضلالي وتفهمه انه هون من نظام الحكومة ما حدا بيعتدي على حدا. السري ضربني بده يضربني امه ما جابته. اخلاص تضربني هالراس. شيء يلا تحرك. نوري اتوصى سيدي. اتحرك سيدي من بعد. حيوان. طلع. شد ايدك نوري. بدك تاكل فلقه يعني، بدك تاكل فلقه. هات الفلقه يا ابني وحالي. ما كان يجيبوني هون من الاول سيدي. وطي صوتك ولك. ضروري تلحشوني مع هذا الابو ساطور بالنصارى، الله لا يوفقه كان راح يخنقني. روح يا ابو ساطور يبعث لك حكه وقلة اظافير ربي. يا سيدي فهموا بقى الدنيا مقامات، لو كان كل مين ما كان مثل مين ما كان كان كل مين ما كان بمكان يا كان. نمس سد نيعك واسمع لي منيح، يا بتقول الحقيقة يا بنزلك لعند ابو ساطور وخلي هو يصطفل فيك، ورح اقول له كمان انك انت اللي فسدت عليه. ايه حاجتك بقى ما بتعملها، بعرفك ابو جودك مالك لئيم هالدرجة. لا بعملها وانت ما بتعرفه ابو جودك، لكن انت بدك تضحك على شواربي ولك. لا يا ابو جودات، مين جاب سيرة هالفلة؟ يسلمولي انا. قلي لشوف، ما انت اللي قاسمته على المصاري اللي اخذتهم من ابو دراع لابو ساطور؟ لا يا ابو جودات هيك بزعل منك، انا مد ايدي يا مال الحرام. ابو جودات خلص انا زعلت. نمس وصلت معي.